السلام عليكم المتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس؟ كذا مع الصحيحه؟ لاباس عليكم؟ نهار جديد وفيديو جديد، وتبعونا، الله يتبعكم الخير والربح والتيسير ان شاء اش الله. كديري الوالده؟ ايوا البارح جبنا الخميسه، جبنا دوك الحوايج اللي بقاو، الفران، شي كوان. انت اختي الوالدة مقاده لكم الناموسيه. قد لكم انا. اللي بغى يجي يرقد مرحبا به، ناموسيه عندها ديال الرقاد. يا سلام يا سلام سلم. كتوسخ ليا جوديه. دابا ما دايرة لا غدا لا والو الوالده. حنا فطرنا بالبيض ومطيشه والبيض. درتي البيض ومطيشه اللي قلت لك؟ آه. انت هما اللي كليتي. عندنا مطيشه داك هذا. ما جاتنيش زوينه، انا درت فيها حك مطيشه وجات مرة. لا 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 لا، درت انا درت هذيك الثومه اللي مدقوقه. والربيع. اه والربيع، وهذيك مطيشه اللي جبنا انا وياك من السوق. فورتها وحيدت هذيك الزريعه. وريها للناس. جات بحال الطاسه كي كيجيبيها البيض. يلا نوض باش نوريو للناس. درنا مقلة وربعه البيضات. انت وكلي، انت ومن كليتي؟ امينه وايمان وانا، وعجبتهم الخبز ديال الدار، كلاو كلينا خبزه. وحنا نوريكم البنات المفاجاة اللي دارت الوالدة للدار. نوضي نوضي الوالده نوضي. شوفوا ها اللي جبت حاوت الصبار. سيري، جبنا المحابق من دوار الحاجه، ها هما. المحبقات ديالي زبرتهم. شنو درتي لهم؟ زبرتهم، لقيتها كانت يبسات هي عاد. يبسات، ما كانوش كيسقيوها واقيلا. شوف شحال حيدتها ديال اليابسه، شوف، زبرتها من الصباح انا، قطع قطع، جلست تما وقطعتها. امي راه كتحمق على المحابق، امي عاد تقدات غتحيد ديك الماكينه، غتحيد شحال من حاجه. كلشي غادي ندفعوا لمول البال. ها هذا هذه السلميه. السلمية كتحمقني انا في اتاي. كنت انا كتحمقني فيها، هي جاية هزها دور وطلعتها من شتي هذا، طلعته من الباب لتحت. ما هزوش معاك با؟ اقسم بالله لا طلعته راسي حتى الباب. وبا كاين قرقوله ديك الليلة شنو دار؟ بزاف. ولكن عيا. كنقول عليا انا كنعيا اكثر منه، كنصبر صباره. امي كتصبر. وعاد حتى هي صبرتها، وكتشوفوا السلمية كي غترجع. حتى هذه كديروا حد. علاش كتصلح هذيك الوالده؟ سجايرات واعرين كتكون، لقيتها كتولد واحد الرويسات واحد. هاي شوف شوف شوف، هاي شوف حيدي. شوفوا شوفوا شوفوا، اذا قطعت لها ام الشعر، ويلي كيف رصاتها. خليها خليها، ما كتبغيش ها شعرها رطب، ها وكندير لها شعرها رطب بحال كندير امها. لها الزيوت. وخالتها فاتي. زيوت، زيت زيت المطيبه. امي لمن كتشبه جو ديال الشعر؟ لمن كتشبه في هاد الرطوبيه؟ كلهم. حنا كاع شعرنا رطب، هكا تزادينا. صاي غتهرس هذيك الكاسيطات، انت هذيك النهار خرجتيهم. لا لا لا، خلي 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 هادوك. ها واحد، ها جوج اللي كانوا لهيه، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة. فين هي خمسة؟ ها هي، ها هذيك. ها خمسة. ها ستة، ها سبعة، هي منشورة هنا، ها ثمانية هذيك. ها ثمانية راه طواته. يبسات، كنيبسها في البانكو كنقلب، ها ما غنحيدهم دابا، غادي يبسوا، خليهم عاود حتى الغدا نزيدهم الشمس وغنشر هذا. يلا سير الوالدة نوريوهم. من الناموسيات ديال البنات. نوريهم الكارثة اللي درتي في الدار. شنو درت؟ درتي كارثة. هذا راه كلشي. يلا. كلشي المتبعين كيشوفوا. زيدي اجي. ماشي مقادد هذا. سير. بدا لهم من هنا، يلا. كلشي مقادد البنات. ماشي مقادد، امور الدرجة خربق. يلا جا. خربق لي الحفله، انا كيعجبنيش الربيع. شوفي شنو دار عاوتاني لهيه. هذه المراية بس. صوت التلفازه شوية، سيري. حوايجي تا هو كيجي كنشوف. رون ندير بحال الدري الصغير، ابا نقص التلفازه شوية. كيخلي خبزو كياكل خبز. سير امي الشعل هي. هادو ها انتم، وريهم الفران ها. الفران فين درتي؟ سير الوالدة. الشتا مسحتو. عاودي لهم القصة والمعاناة اللي كنتي كتعاني. كنعاني. هذا كتغوت، صراحة عييت بالجميع والله. عييت نجمع، عييت نطيب، عييت، كيجي يلوح حوايجو يلوح، ها إيه، ها. والله الا كانت الدنيا مجموعة. ويلي يعلق حوايجو في دايرة مور الباب. الطربوش تيتصبن، شي تيتصبن. بلاتي المعلق هذا الشيء. هما الاخرين تا هما. عاد مسحتها. السيدة فرحانة بدويرتها. كلشي غيبقى هكا مستف. كتقي النهار كله امي هكا. نجمع حالتي. يعجبنيش الرجل، ما كيعجبنيش الوسخ. يلا عاودي لهم المعاناة اللي عانيتي والمشكل مع با. عانينا من الخبيز، انتما قلت لينا خبيز مسقده. دابا شرحي للناس باش يفهموا امي. اش غنشرح ليه؟ من يجينا حنا؟ يقول لك علاش جايبه داك الفران تما ما غيجيكش في الكوزينه، شنو غتقولي لهم؟ ما انا الكوزينة غادي نحرك فيها تبارك الله. شوف قداش اش غندير، شوفي شوفي. دير الخبز هذا. شوفي. سيري قول لهم على الخبز با مراد باش يفهموا. بالنسبة للناس اللي غيقول يا فاتي الفران ما جاكمش في الكوزينه، حنا عارفه ما جاناش في الكوزينة. جاني. بلاتي. جاني، قال لي ما جانيش. جاني وكندير الكرسي وكنطيب الخبز وكناكل خبيز نقية حسن ديال الفران. قتلت مول الدار الملحة. تتنفخوا ليه رجليه وعينيه. عام وحنا كناكلوا الملحة من جينا هنا من شحال. والخبزه ب2 دراهم. والخبزه 2 دراهم، راسي زان الخبز. وحنا عائلة خبزاويه. الله ما كنشريو الخبز هذا. خليني غنشرح لهم باش يفهموا، بزاف الناس ما غيفهموش. انا اقول يا فاتي الفران ما جاش، حيدوه وسيروا شريو شي فران ضو. مي ما كتعرفش الفران ضو، ها هو عندها ما كتستخدموش. انا عندي بحال دا كنطيب الفران فيه. ديال الضو عباد الله نبقى نلعب بخبزه بخبزه، ما تجي طيبي الاخرى تتكون الاخرى خمرت وضاعت. امي تبارك الله كدير الخبز كبير وكدير تبارك الله الخبز هشيش، يعني امي خاصها جوج خبزات يكونوا الفوق. حنا عائلة خبزاويه وهرداويه وكاليه. انا هرداويه راه شريت الماكينة ها. العجانه كتعجن فيها. كتعجن. يلا سيري خليني نصور، سيري. ها الكوكوت شريتها، خصني ما نطيب. ايوا شنو خصني؟ ما خصني لا. خليني نكمل البنات والاولاد باش يسمعوا. حنا عارفين الفران ما جاش، ولكن الكوزينة ما عندنا ما غنديروا فيها، غنديروا فيها الفران باش تاكلي خبيز نقي. وبا خاصو الخبز المسوس. ها قدا قداش. با خاصو الخبز المسوس، وحنا الخبز هلكنا 2 دراهم الخبزة، يعني خاص عرفتي شحال من خبزه؟ 10 الخبزات في الصباح، 10 الخبزات في العشية، هي 40 خبزه. ها انت ها فيه ثلاثة الخبزات. شي. غسلتو حبيتوها شوف. كان تا غتبيعوا على بونت. ها انت شوفي غير الرمايه، شوفي تبارك الله. حكيتو ومرتو رجع كيشعل، وكنطيب خبيز نقية وكندير العجانه تا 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 تا. ولا فين كتقرصي؟ تا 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 تا، وكنديرها في القصعه، ها القصعه ها. هاي. كنت عمر كانت هي اللي عجبتها عند القصاعي. ايوا كنسرح واحد الليزار، كركب كركب حطو قرص. كي جاتك العجينة في الدار؟ ودير هنا جاتني ساهله واعرة. حلفي. والله تا المهم باش كتخليش الفران جي تجليج، حيت غير طرطق راه كتكحزو. كنجرب. كتكحزو كدير كرسي. كنجي هنا كندير كرسي جبتهم من لهيه كنجلس. صراحة واش هاد l'espace ديالو ما داير والو، حنا الكوزينة ما عندنا ما نديرو فيها. تبارك الله ال potager من القنت حتى القنت. تبارك الله شنو غديري هنا، شنو غديري هنا، شنو غديري هنا. اللي غيضحك على الفران حنا عاجبنا تما، حيت كاينين صحاب التعاليق وصحاب القنوات خاصهم غير ما يهزوا ما يلوحوا الله يهديك. وما يضحكوا عليك، وما الضحك راه بنادم. ما عندهم ما يضحكوا عليا والله، حتى كلشي نتي وقالوا لك كلشي نقي. اهم حاجة هو النقا النقا النقا. كلشي هاني عاود جبت هذا، ها هو ها هو، عاود ندور على كل شيء. حيت البنات كيبقاو يقيسوا البنات بالصباع راه هما صباعهم. الصباح حل سد، ما عرفت شنو كيبغيو هذا الشيء، حل سد هذا الشيء ديال حل شو كردوها شو من الصباح ما. الوالدة فليطوكس راه هو. لا فليطوكس الا دخلت شي دبانه ولا لا ناموسه. ما عندي لا سراق الزيت لا حتى حاجة، كلشي تبارك الله نقي، كلشي ما كاين حتى حاجة. مول الدار ملي كيسقيو هاد الجرده كيطلع الناموس. وريهم مطيشه. ايوا ها. عطاهم امي الموس. ما عندي ما غندير في الدار، كلشي مستف، كلشي خاص الا ما كانت الدار مستفه مرونة. تبارك سير تبارك تبارك. غتوريكم البنات مطيشه. باقي نمسح الثلاجة وباقي نمسح كل، والله شتي ما عرف علاش كيديروها ضرايبيه تاني. طاح. قلم حلول. هو الصراحة بيني وبينك الفران ما جاش تما. وخليه. راكي كتسدي على رايبي. خليه الا ما جاش. لا لا لا، شغلي هذا ما يدخل لي حتى واحد في شغلي. شوفي شوفي شوفي. الا ما جاش انا ناكل الخبز ديال الحانوت. هاكا جبيده، مسحي مسحي هذاك مسحي. دابا نسحب، شوفوا ها انتم ما فيش. شوفوا مطيشه شراتها الوالده. هذاك قدتها. اللي قدك اش كيقولوا له؟ مطيشه cerise. اه، فين كتجيبيها الحريره؟ بصح. هذه هي اللي درت بها البيض. وانا درت انا دابا شي مقايله كلينه. ما كاينش. شنو اللي ما كاينش؟ ها انتم شوف، تقولي الطاسه، ها شوف، ها ما حامضه ما والو، طايبه. ما ذوقي بعدا. لا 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 لا. ذوقي كي دايرة، والله ما تشبعي منها. ندوق نقول الصراحه. وهذا كوليها. والله ما حامضه بالله. ملحة ومعنا بزينتها. ملحه. زوينه. هادي عندك تلوحي راه زوينه. وهادي راه نحاس. زوينه. غنغسلها، المرده رده كتشعل. ودابا حنا نبقاو بلا غدا، جاي انا من داري بلا غدا. فوقاش فطرنا؟ فطرنا حتى الجوج. ايوا دابا راه 6:30. ما فرامك راه جابوا لينا الكفتة من التحت. ولا يلا نهبطوا ناكلوا على برا. لا، جابوا الكفتة ما طيشها. كنت غندير الحريره داري، كنت غندير الحريره ساعة غنخرج. كتقطر بولو كتقطر داري بولو. هنا ما يخليوش هذا. شي حاجة كنوريها لكم المتبعين ديالي. فرير انا راه تما داك التيساع، اش غندير في هذاك التيساع؟ ناكل خبيز سخونة وناكل خبيز نقية، كيعجبني النقا. كاين غسيل ديال الكادم وكتعرفي الخبز شنو فيها. سدي با ياكلو سيري. والدار مشات لي صحته بهذاك الملحة. هو كياكل المسوس. اللهم فريراني وكندير كريسي هنايا وكنجلس نطيب وكلشي حدايا، الخبز هنا كتخمر وانا كنطيب. ايوا حنا والبنات والله لا عاد فطروا ليا عاد الصباح. انت درتي البيض ومطيشه. لا، قال لك توحشوا الخبز، كلينا خبزه. كلينا خبزه. خبزه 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 فطرنا بها. زعما ما كيحاول عليك. هاد الديكور كان في الدار الاخرى. جبتيه؟ وقال لك مول الدار والله تنديه، ايوا حطيته خليه بغاة. ويلي ويلي ويلي، اش كدير هادي؟ هادشي اللي كاين. المتبعين ردوا عليا الخبر شنو على الفريران، ماشي شي فران موسخ ولا. سكتي واخا حنا نخرج، سير شوفي صندالتك. ماشي شي فران موسخ ولا. وغالي. شريته ب 40000 ريال. زوين وكيطيب الخبز من التحت ومن الفوق. هي كنحيد الخبز طرحي بقى واحد 4 ساعات خرج. انا الملاوي كي كيجيو الملاوي. هذاك. امي راه كان معكزه الفران، دابا تشوفوا الملاوي. المخامر. والمخامر. امي راه كان معكزه الفران، امي راه كدير امي في الفران كيجيو واعرين. الزبدة والزيت. دابا نديرها معاكم شي نهار. يلا مخشمي جبت معاهم. الطاوات راني دايرة في الدوش. ها هو اللي جبت اللي كي فين ما كان شي صداع. ويلي. حق ربي شوفي الفران. شنو سميتو نشوف؟ جبت مدور الحاجه. نشوف، دوري دوري نقرا سميتو جيك. ها انت الماطر، الكوزينه، الكوكوتات، الطوموبيلات، كلشي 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 كلشي. ها طحت عليها البوطه. شحال داير هذا؟ الماعن 300 ريال جبت واخا. 600 مع هذاك المعرض ديال دوار الحاجي. شوف الفران كيردو. صراحة كيشعل. كيشعل. يلا امي قول لهم السلام عليكم. داخلوا من برا بريتو الباب. وهادشي اللي كاين، والسلام عليكم المتبعين. وما ما تقولوش علاش درتيه، خلينا ناكلو خبيزنا وهذا الراجل ما عندنا ما نديرو. اللهم هذا ولا هذا ديال الضو، هذا ديال الضو. بقيت تلوحي خبزات كتعاني، وانا كندير الخبز بزاف، كندير له هو 4 الخبزات، كياكل هنا وكيدير الخدمة وحنا عاود كناكلو. نهار كنعجن، نهار كنعجن ويومين ما كنعجنش، نهار كنعجن ويومين ما كنعجنش. بحال البارح عجنتي، اليوم ما عجنتيش. ما عجنش وغدا ما غنعجنش حتى نغدا. يعني انت كتعجني غير 6 ايام في السيمانه. غدا الا كاين الخبز باردة غندير لهم واحد نص كاملة ديال البصاره ديال الجلبانه. كتجي واعرة بالثومه، كنكثر لها الثومه والله اما تشبعي منها. عندي يلا خصمي معاهم الفيديو. هذا البصر. والمهم قبلوا علينا المتبعين ديالنا، السلام عليكم وتبعونا، الله يتبعكم الخير والربح. شكرا لكم. يلا بسلام عليكم اخوتي.